سيداتي وسادتي، السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقه جديده على قناتي وقناتكم ايناس بوبكري. اذا هذه السلسله هي سلسلتكم المعتاده اجيو نتكلموا على مشروع، واليوم غادي نتكلموا على مشروع مدرسه تعليم السياقه او لا ما يسمى بلوطو ايكول. هذه السلسله غادي نبقى باش ما نغيبش عليكم، ندير لكم مره دي بودكاست يعني فحال الراديو من دون صوره باش ما نغيبش عليكم ويكون دائما الجديد في القناه. اذا مشروع مدرسه تعليم السياقه يعني شنو هي الخصائص ديالو، شنو خاص تكون عندي في الصيغه القانونيه، شنو هي الحيثيات ديال هذا المشروع، هذا الشيء اللي غادي نكتشفوه في هذا لا فيديو. اذا اول شيء الاخوان والاخوات، ما يمكنناش نبداو هذا المشروع حتى تكون عندنا الموافقه المبدئيه من عند جوج ديال الادارات اساسيه. اشنو هما هاد جوج ديال الادارات؟ اول اداره وزاره التجهيز، وثاني اداره هي السيرفيس دي مين. بالنسبه للصيغه القانونيه، فالصيغه القانونيه المتاحه لهذا النوع من المشروع مدرسه تعليم السياقه هي الشركه ذات المسؤوليه المحدوده او لا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. فهنايا السجل التجاري هو اللي يصلح لهذا النوع من النشاط. فهنايا علاش تكلمنا على الموافقه المبدئيه؟ حيتاش كاين مجموعه من الشروط لحقاش تم تقنين هذا النشاط هذا، وهناك مجموعه من الشروط التي يجب توفرها في المشروع ديالي الا بغيت ندير مدرسه تعليم السياقه. من بين الشروط هي خاص تكون فاصله ما بين المدرسه والمدرسه 350 متر ديال البعد، فحال هذاك الشيء ديال البيرو دو شونج نفس الشيء. يعني حتى هما كيطلبوا لهم واحد المسافه اللي تفصل ما بين مؤسسه ومؤسسه او لا بيرو دو شونج وبيرو دو شونج. نفس الشيء بالنسبه لمدرسه تعليم السياقه. كاين كذلك شروط كتتعلق بلو بلان داميناجمون، لذلك كيطلبوا منكم الكروكي او البلان ديالكم باش تقدموه لوزاره التجهيز ويشوفوا واش صالح ولا ما صالحش على حسب المساحه، على حسب المنطقه، على حسب مجموعه من المعايير اللي هما اللي كتمشيو عندهم باش كيعطيو لكم الشروط ديالهم. وكتقدموا كذلك واحد الطلب للسيرفيس دايمين. غادي تسولوني دائما على الفلوس، شحال غادي خصنا ديال الفلوس؟ فكيخصكم تحطوا واحد 10 ديال المليون، كتكون فحال مبلوكيه ولكن ما كتبقاش مبلوكيه. يعني من بعد ملي كتخرج لكم الموافقه المبدئيه كيردوها لكم، يعني باش تحصلوا على الموافقه المبدئيه ديالكم وتشريو ديك الطوينيبيله الاولى ديالكم ديال مدرسه تعليم السياقه. وكل واحد اكيد على حسب القدره ديالو، مينيموم اكيد غادي تبداو بطوموبيله وحده، والماكسيموم يعني انت غادي من بعد تكبر المشروع ديالك تزيد طوموبيله اخرى وانت غادي. والشروط اللي خاصها توفر في الطوموبيل هي يا اما تشري طوموبيله جديده او لا تشري طوموبيله مستعمله، ولكن ما خاصش تكون فايته عامين. هذه عقل عليها، ما خاصش تكون فايته عامين. وبيان سور خاصك تعدلها باش تولي طوموبيل ديال تعليم السياقه. راكم شايفين الطوموبيله ديال تعليم السياقه يعني كيكون فولون ديال المتعلم اللي غادي يتعلم يسوق، والفولون ديال المعلم ديالو اولا المونيتور. يعني باش تمشي تصاوب هذا الشيء كتصاوبو في كازا عند بيرويات اللي هي متخصصه في هذا الشيء ديال تعليم السياقه، كتقام عليه كل طوموبيل ب 4000 درهم باش تلصق لها الفولون والفران ديالها ولومبرياج وكاع داك الشيء اللي خاص يكون في الجهه ديال المونيتور كذلك. وهنا معلومة كذلك ضروري تكونوا عارفينها، هي أن واحد البطاقة سميتها البطاقة المهنية ديال المونيتور ضروري خاصها تكون عندك باش السيرفيس ديمين يقبل لك الدوسيه ديالك. يعني هنايا يا إما نتايا كحامل مشروع كتكون عندك هاد البطاقة المهنية ديال المونيتور، يعني بلي أنك متخصص في هاد الدومين وعارف في هاد الدومين، أو لا كتدفع الطلب والدوسيه ديالك ديال المدرسة ديالك بطاقة ديال المونيتور كتعرفوا ولا غادي يخدم معاك باش ان السيرفيس دامين يقبل لك المشروع ديالك والدوسي والطلب ديالك. بالنسبه لهاد البطاقه غادي تسولوني كيفاش نقدروا نحصلوا عليها. حنا ما عندناش، فكيكون الامتحان ديال الدوله كتعلن عليه الدوله تقريبا كل سنتين، ماشي شي حاجه اللي ثابته ولكن تقريبا كل سنتين كتعلن عليه الدوله. كتبقاو متبعين داك السيت ديال الوظيفه .ema باش انكم تشوفوا واش خرج الامتحان ولا لا هذا العام. اولا كما قلت لكم بكل بساطه كتستعينوا بالبطاقه ديال شي مونيتور اللي غادي يخدم معكم. فمن بعد هذا الشيء كامل وملي كتعرفوا تعمروا كذلك المعلومات ديالكم والطلب ديالكم في السيت ديال وزاره التجهيز والنقل واللوجيستيك،
الا ما كيخرج لكم تحطوا الطلب ديالكم، فكيجي واحد الكونترول من السيرفيس ديمين، كيجي واحد يعني بحال تقولوا لانسبكسيون من السيرفيس ديمين باش كيشوفوا واش كاع داك الشروط اللي عطاو لكم النهار الاول مستوفات ومحترمه، وباش كيخرج لكم يعني الموافقه النهائيه ديالكم. بطبيعه الحال كيخصكم تعلقوا جميع الوثائق اللي غادي يشرطوا عليكم انكم تعلقوها في البيرو ديالكم وفي المؤسسه ديالكم باش يكون داكشي قانوني. كذلك كيفرضوا عليكم واحد لاميناجمون ولا واحد لاجونسمون للبيرو ديالكم ديال مدرسه تعليم السياقه. وهذا لاميناجمون كيفاش كيكون؟ اول حاجه خاص ضروري قاعه الاستقبال باش كتستقبلوا الناس ولي كونديدا اللي غادي يتسجلوا عندكم. ثاني حاجه هو ما يتعلق بقاعه الاداره ولا الاداره اللي كيكون فيها المدير شارطين ولا ما كانتش مشروطه ولات مشروطه من 2018. مدير خاص يكون في المؤسسه مدير عنده على الاقل نيفو باك او الباك، وخاص جوج ديال القاعات ديال الدروس اولا جوج ديال لي صال ديال الدروس فين كيتعلموا لي كونديدا، وحده ديال الرجال وحده ديال النساء. واكيد ملي كنقولوا جوج ديال لي صال فين كيتعلموا فغادي يخصوكم لي بيسي فين غادي يتعلموا عباد الله، والمكاتب والكراسه فين غادي يجلسوا، واكيد ما كنساوش اللوجيسيال باش كيخدموا مدارس تعليم السياقه اللوجيسيال اللي كنقراو فيه الكود. الاخوان هذا المشروع هو مشروع مطلوب ماشي ما مطلوبش، حيتاش دابا اون فوا الواحد يدير 18 عام سواء ولد ولا بنت، اول حاجه كيفكر يديرها ولا اول حاجه يفكر يديرها في جيبو هي البيرمي. علاش كيقول ربما غدا من غدا شي خدمه ولا شي هذا كيشرطوا عليا البيرمي، فاول حاجه كيفكر يديرها هي البيرمي. اذا سنويا كاين طلب متزايد على هذا النوع ديال المشاريع. بالنسبه لذاك اللوجيسيال ديال تعليم الكود فكل واحد بشحال كيبيعو انت والهميزه اللي طحتي فيها. غتقدر تلقى يعني 5000 درهم، غادي تلقى 6000 درهم، تقدر تلقى 7000 درهم حتى 9000 درهم 9500 على حساب من خديتي داك اللوجيسيال من شريتيه. كذلك في هذا المشروع شنو خاصنا نعرفوا؟ كاين واحد الجانب نظري ديال الكود التعليم ديال قانون السير المغربي، والبلاكات كل بلاكه شنو كتعني، والناس كل واحد وكي داير. كاين اللي قاري، كاين اللي ما قاريش، كاين اللي كيعرف يهضر، كاين اللي زعما يعرف يقرا دوك الجمل باللغه العربيه، كاين اللي ما يعرفش، كاين اللي دوز الكود بالفرنسي، كاين اللي دوزو بالعربيه. والعربيه راه داك اللوجيسيال دايرينو سهل، يعني دايرينو بالدارجه المغربيه، حتى اللي ما يعرفش يقرا كيسهلوا عليه المساله باش انه غير يسمع ويجاوب يا الف يا باء يا هذا. فكاين الجانب النظري وكاين الجانب التطبيقي. الجانب النظري هي غادي خصك في اليد العامله، يعني الاستاذ اللي غادي يعلم الكود، السيد اللي غادي يتكلف بالجانب النظري. وبالنسبه للجانب التطبيقي غادي خصك المونيتور ديال السياقه اللي غادي يبقى يعود يخرج مع الناس من يديروا دوك الحصص ديال السياقه التطبيقيه. وبطبيعه الحال كما قلت لكم شرطو مدير. فهنايا انت كتشوف واش كتجيب مدير ولا كدير انت براسك كحامل المشروع، كتكون انت هو مدير المؤسسه. هذا فيما يخص اليد العامله. دونك استاذ كيعلم الكود، المونيتور والمدير. بالنسبه للارباح اللي عندك في المشروع فبطبيعه الحال كل وليد ولا بنيسه ولا كل سيد ولا سيده جاي تسجل عندك فهادوك ارباح بالنسبه للناس اللي غادي يجيو يدخلوا دي كونديدا باش يدوزوا البيرمي. وكذلك عندك الارباح ديال الساعات الاضافيه. حنا كنعرفوا شحال من راجل ولا شحال من مرا دوزات البيرمي هذا شحال ولا دوز البيرمي هذا شحال، ولكن ما بقاش مستانس على لا كوندويت على السياقه، ويعني بغى يطلق يديه اولا بدل الطوموبيل وبغى يطلق يديه في الطوموبيل الجديده، اولا عاش واحد التجربه ديال الخوف والهلع من شي سيتوياسيون عاشها في حياته في اطار السياقه وبغى عاوتاني يولي يستانس. فهنايا عندك ساعات اضافيه اللي كيكونوا محسوبين ب 100 درهم حتى 150 درهم للساعه. فهادو هما يعني مراكز مداخيل الاموال اللي غادي تكون عندك في المشروع. وبطبيعه الحال ملي كنقولوا شيفر دافير اولا رقم معاملات راه حنا كنقولوا بالموازاه
اعباء. كنقولوا العبء ديال الطوموبيل، ديك الطوموبيل راه عندها المازوت ديالها، عندها المونيتور ديالها اللي خاصك تخلصو كل شهر، يعني عندك الضريبه ديال الدوله، عندك يعني الاستاذ حتى هو اللي كيقريه الكود، يعني كما قلنا الجانب التطبيقي والجانب النظري، عندك التيفيه، عندك لي فري الدوسي اللي كتخلصهم. وبطبيعه الحال عبء الكراء اللي غادي يكون عندك ديال المؤسسه، ما عدا الا كان المحل ولا اللوكال ديالك، يعني بطبيعه الحال عندك اعباء. وديك الطوموبيل راه بطبيعه الحال حتى هي عندها لاسيرونس ديالها السنويه، وعندها يعني لافينيت ديالها السنويه. فكما كنقولوا مداخيل كاين اعباء. وفي هذا الاطار هاد الاعباء فحال نقولوا زادوا نغامسوا منين ولا الشرط القانوني ديال الكوطه. يعني في الشهر تقدر تسجل 12 لواحد في الشهر فقط لسياره واحده. الا كانت عندك في مدرسه تعليم السياقه، يعني لوطو ايكول ديالك طوموبيل وحده، بادي بطوموبيل وحده، فكل طوموبيل تقدر تهز في الشهر 12 لواحد. يعني هنايا بوغ غارونتيغ لا كاليتي، على حساب باش هذوك الوليدات ودوك النساء ودوك الرجال يقراو مزيان، يتعلموا مزيان الى ما غير ذلك. القانون في الاول قبل 2018 ما كانش هاد الشرط هذا. اما دابا فضروري يعني ما تفوتش 12 لواحد في الشهر. الا بغيتي دير اكثر كيشرطوا عليك دير سياره جديده. وحنايا نفترضوا ان عندك غير سياره وحده 12 لواحد في الشهر، العام فيه 12 شهر. الا ضربنا 12 في 12 كتجيك 144 واحد في العام. فبالتالي يعني المداخيل ديال الناس اللي غادي يجيو يدوزوا عندك بيرمي باينه. الا كانت عندك طوموبيل وحده ولا جوج طوموبيلات، كل طوموبيل كتدخل 12 لواحد، فالمداخيل باينه. غادي تبقى لك غير داك الكرينو ديال الساعات الاضافيه هو اللي تقدر تلعب فيه. والرهان الثاني الاخوان والاخوات هو المنافسه. يعني خاصك منين تحاول يعني تحل هذا المشروع هذا، تشوف فين غادي تحل هذا المشروع، اين بلاصه غادي تحل فيها هذا المشروع بالضبط، حيتاش يعني ماشي سهله. خصوصا الا كانت تما ديجا كاينه واحد المدرسه اللي معروفه واللي دايره بلاصتها واللي متعرفه على الناس ديال السيكتور والناس ديال المدارس اللي كاينين تما الى ما غير ذلك. فحاول تشوف البلاصه ودرسها مزيان قبل ما تبدا هذا المشروع. والاخوان والاخوات نتمنى انني نكون عطيت لكم واحد الفكره واضحه، لا من ناحيه الصيغه القانونيه ولا من ناحيه يعني شنو طالبين، ولا من ناحيه شنو هما الادارات اللي خاصك تمشي تزورهم وتهضر معاهم وتهضر مع الناس ديالهم الا بغيتي تبدا هذا المشروع. كما قلت لكم سيرفيس ديمين ووزاره التجهيز اللوجستيك والنقل باش انك تبدا هذا المشروع ديالك. تكلمنا كذلك على ان كل طوموبيل يعني مرهونه ب 12 لواحد في البيرمي، يعني بغيتي تكثر من 12 لواحد خاصك تجي طوموبيل واحده اخرى. وتكلمنا كذلك على القيمه الماليه ديال ديك الشهر ديال المليون اللي كتحطها في الاول على ما تخرج لك الموافقه المبدئيه باش انك تلونسي المشروع ديالك وتشري بها الطوموبيل، يا اما جديده يا اما ما فايتاش عامين. فسيادنا نتمنى تكونوا استفدتوا معايا من هذا البودكاست. كما قلت لكم غادي نحاول ندير دي بودكاست فحال الراديو هكا باش ما نبقاش نغبر بزاف. ونتمنى انكم تدعمونا باللايك وانكم تبارطاجيو هذه القناه الا كتشوفوا ان هذا المحتوى بناء، ان هذه القناه كدير واحد المجهود. كنتمنى انني نحس بالدعم ديالكم باش تحثوني انا كذلك للمواصله اكثر واكثر. تبارك الله عليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه.